السلام عليكم لي زامي، بخير صافا مزيان كي شاربح. اليوم عطيتكم داكشي مزيان وراه ما هضرتش، كنت مريض، كان الصوت عندي شويه ضعيف. حسيت قال لي راه ما درتيش لنا الصوت خويا، راه الصوت كان عندي ضعيف شويه، راه قلتها لك في الكومونتير. وداك السيد اللي عطى داك 4 شهور راه خاص داير 5، خاصو الواحد بالصحه والراحه. نتمنى لك الصحه خويا، بصحتكم. مع واحد نوفو فيديو عاوتاني جديد ديال الدوبيل ديال الرمل، ان شاء الله غادي يجرو في الرمله ديال لويت 1 2021 تريزور 50 دوفيل رينيو 1 كورس 4 بلا كلاس 2 هانديكاب دي فيد 50,000 يورو. تيرتي كوارتي كانتي 16 باردو 1900 متر. بيست فيبري دوفيل، غنمشيو في دوفيل بيست فيبري 5 شوفو دو بات 100% على ريفي 100% على ريفي 5 شوفو دو بات با دو 5 شوفو 100% على ريفي. نتوما تشوفو كلشي. كنعطي الخير مدرجش تروى، مكاينش اللي يعطيكم التروى كاع نهائيا. تروى كاش. Et moi je dis avec le droit رفتو غادي ربع عطيتو ليكم الاخوان بصحتكم وراحتكم. تنقولها وتنعاود نقولها 100% با دو 5 شوفو. عجبكم اخويا هاد 5 هما لعبوهم، ما عجبكمش العود اللي عجبكم زيدوه، المعاودين كاينين تما. كاين الطروا والسيس والسات والوي والديس والكات. اتونسيون من نيميرو 4 و نيميرو 6 هادو بجوج اتونسيون منهم الخوت. ونيميرو 11 جا هو مازالوش هاد اللي يشوفو متعرفش اللعبة، انا متعرفش نجوي. حضرو معايا الخير على باز اخوتي، باز دو 5 شوفو طوا 6 7 10 4. طونسي نيميرو 4 نيميرو 3 تا دوزيام في لا ديغنيغ كورس ديالتو في الكانتي 32 كورسة 20 كانتي. واحد لا فيكتور و 5 لا بلاص 20 كانتي نيميرو 3. واحد لا فيكتور و 5 لا بلاص في الكانتي. واحد لا فيكتور و 5 لا بلاص، كاين واحد في الكانتي و5 ديال لا بلاصات في الكانتي. 5 د الفيكتوارات في العادي و 12 لا بلاص. جري في لو 17 12 2020 1900 متر في الدوفيل في بيس فيبري في تنغيجو في غدا. درنا 15 عاود غدا ان شاء الله لويت السبت. درا في البري ديال 44,000 يورو فوميلا عاودة عندها 6 سنين نيميرو 3 مشات ب 7,8 في الكانتي. جرات في لو 17 12 2020 بيس فيبري في الدوبيل في 1900 متر. درت 12 درات مع السبعة دار 3 والجوج دار 7 والسيس دار 14. دخلت 3 دخلت الطروة دار 12 والسيس دار 14 هو دخلتو في لاباز والسبعة دار 3 هو ودو ما دخلتوش. هادو هبطتو لتحت هوتو لتحت. هادو جريه وحدة طروة 7 دو 6 جريه وحدة في الكانتي. طروة 7 دو 6 3 هما وجدود لتحت. جريه وحدة جراو في لو 17 12 2020 في بيس فيبري في الرمل. جراو في الكانتي في 1900 متر. اتونسيون من هاد اللي يشوفو 6 والكات. الكات جري اتونسيون بنادم. نعاود لكم على نيميرو 4 نيميرو 6 دار 0 في الكانتي 53 كورسة 23 كانتي 3 د الفيكتوارات و 6 لابلاص. نيميرو 6 6 د الفيكتوارات و 15 لابلاص في الجملي. جاري في لو 17 12 2020 1900 متر في الدوفيل في بيس فيفري. راه 15 عاود في البري ديال 44,000 يورو. مال ديال 6 سنين مشى ب 32 نيميرو 6 دار 14. دار مع الطربو مع السات ومع الدو في الكانتي. اتونسيون من نيميرو 6 نيميرو 7 دار 3 في الكانتي. 3 في الكانتي 38 كورسة 21 كانتي 3 د الفيكتوارات و 5 لابلاص. عاود الكانتيات 4 د الفيكتوار و 4 لابلاص 14 لابلاص في الجملي. داري في لو 17 12 2020 في 1900 متر في الدوفيل في بيس فيبري في لاكورد دروة كلهم. مشى مع 15 عاود في البري ديال 44,000 يورو. 7 في عمرو 7 سنين دار 3 ب 12 دارها ب 12 7. نيميرو 10 دار 4 ماشي في الكانتي عادية 19 كورسة 8 د الكانتيات. واحد لا فيكتور و 4 لابلاص في الكانتي. واحد لا فيكتور و 4 لابلاص 3 د الفيكتوارات و 6 لابلاص في الجملي. هادي في لو 11 11 2012 في لو 11 12 2020
جاري في 11 12 2020 في 1900 متر في بيس فيبري. بيس فيبري باش جاري نيميرو 10 بيس فيبري الدوفيل مسمى 11 عاود 11 باردون. مشى في البي 15 يورو اطونسيون منو جاري في بري صغير. اونكور ديال 6 سنين مشى ب 13 جاري بوحدو. ديس راه جاري بوحديتو اطونسيون منو ديس جاري بوحدو. الكاتريام مشى ب 13 اونكور ديال 6 سنين. نيميرو 4 دار زيرو في الكانتي زيرو في الكانتي أجرى مع الويت من بعد نعاودلكم مع الويت. 19 كورسا نيميرو 4 7 الكانتيات 2 فيكتوارات و 4 لابلاص 3 الفيكتوارات في الجوملي و 8 لابلاص. جاري في لو 21 12 2020 لو 21 12 2020 في 1600 متر في الشونتينيل. مشى في الشونتينيل في بيس فيبري مشى مع 16 عاود في البري ديال 44,000 يورو نيميرو 4 عمرو 6 سنين هاونكر مشى ب 13. إلا مع الويت في الكانتي مع الويت مشى ب 13. الويت دار كاتريام مشى ب 5,5 الويت. من بعد نعاودو الويت ونعاود لكم عليه. الكاتر دار 12 دار 12 بلاصة 12 مشى ب 13 في 1600 متر في الكانتي نيميرو 4. عطونسيون منو عطونسيون من نيميرو 4 راه خازنينو شوفوا بحال التروة اليوم اللي عطيتكم التروة راه خازنينو بحال دوزيكس. هاهما عجبكم الإخوان هانتوما هالخيل لعبوا من هنا 5 هاهم ما عجبكمش. المهم راه على ريفي إلا لعبتو من لاباز راه تربحو. عليكم ليا غير اخوتي إلا لعبتو الخيل ما عندي من لاباز وزدتو الخيل ديالكم راكم غتربحو. هذا ديال اليوم اللي دار 11 3 7 8 ولعب السانك. قدم السانك انا كنت تشاور معايا نقولو لعب لا ما تلعبش السانك. واش على الاقل دي زوردر نعطيك دي زوردر. هو عليه ليا ودير لي الخمسة 5 فبراير مسبقين وراه ما يربحش بيان سير ما يربحش الخمسة. المهم اخوتي هما دوز ديك حسابكم زيدو هذا زيادة عندي 12 5 9 11 8 2 14 هاد بليس هاد الجوج هادو شكيت فيهم اخوتي. بليس هاد الجوج 13 16 شكيت فيهم وما لعبت لكم في الواحد. هادو هما الخير اللي عندي فيهم الشكان. هاد الاخرانيين عندي 13 مدربين وليكم هو 16 والواحد. هادو هما الخير اللي من بعد نعاود لكم عليهم 16 ولا 13 والواحد. ايوا غنمشيو لنيميرو 12. نيميرو 12 راه دار 7 في لا ديغنيير كورس ديالتو 18 كورسة دار 9 الكانتيات دار واحد لا فيكتوار و 3 لابلاص 12 2 فيكتوارات و 6 لابلاص في العادي. جاري في لو 17 12 2020 1900 متر في الدوفيل في بيس فيبري مشى مع 16 عاود. دار في البري ديال 24,000 يورو. البري ديال 24,000 يورو فجرة مال ديال 5 سنين مشى ب 21. هاد لا ديغنيير السيتيام راه دار ب 21. راه عرفتي مع من جاري مع 14 ومع 11 جراو في لو 17 12 2020 14 دار 6 مشى ب 9 مشى ب 4,9 و 11 و 12 راه دارو 7 بجوج بهم ديدي جاو ديدي بجوج جريه وحدة. مكاينش لي خويا يفصل ليكم بحال هادشي. عندك 11 و 12 راه جاو ديدي دارو 7 بجوج بهم 7 و 14 دار 6 اخوتي هانتوما تصنتو ليا. لو 12 12 2000 دار 14 و 11 و 12 راه جريه وحدة. 14 دار 7 و 11 دار 7 راه جاري معاه دارو جاو ديدي. 14 دار 6 نمشيو سيدي. نيميرو 11 راه ما قلتوش لكم. نيميرو 11 دار 7 في لا ديغنيير كورس ديالتو. نيميرو 5 غنمشيو بالترتيب. نيميرو 5 راه دار كانيو لا ديغنيير كورس ديالتو اللي كان فافوري اليوم وما جاش. 15 كورسة 4 الكانتيات واحد لا فيكتوار في الكانتي و 0 لابلاص 6 دلاقانات و 5 لابلاص في الجملي. جرى في لو 12 12 2020 جاري بوحديتو نيميرو 5. نيميرو 5 راه جاري بوحديتو الإخوان عطونسيو منو جاري بوحدو. الخيل كتكون جاري بوحدها كتكون صعيبة. بالجري وداكشي عندي ماشي تنقولك ما عنديش بالجري. جاري في 1900 متر جرى في الدوفيل في بيس فيبري مع 14 عاود مشى في بري ديال 18 يورو. اونكور ديال 6 سنين مشى ب 2,5
2,5 باش مشى نيميرو 5. خداو معاه نيميرو 9 جاري بوحدو نيميرو 5. نيميرو 9 دار 4 في لا ديغنيغ كورس ديالتو 17 كورسة. أول مرة غيدي يشرك في الكانتي نيميرو 9. أول مرة يشرك في الكانتي، أول مرة غادي يشرك في الكانتي نيميرو 9. أطونسيون منو 3 تلاقاناش و4 لابلاص في الهادي في الجملي. جاري في لو 27 12 2020 جاري بوحدو 1900 متر لا كورت دروة في الدوفيل في الزفيبري في الرملة. مشى مع 12 عاود، مشى في البري ديال 28,000 يورو. هونغر ديال 4 سنين مشى ب44 باش مشى طوكار ب44 9 جاري بوحدو، ال5 جاري بوحدو. نمشيو نيميرو 11. نيميرو 11 دار 7 في لا ديغنيغ كورس ديالتو. جاري مع 12 ومع 14. ديدي دخلوا بجوج، ديدي 7 و 12 دارو 7 بجوج بيهم، مشاو مقادن مع 14 كورسة قديم في كورسة في 18 12 2020 دار 7 11 18 كورسة. 3 الكانتيات 0 فيكتوار واحد لابلاص، معمرو ما كان في الكانتي. نيميرو 11 3 الفيكتوارات و4 لابلاص في الجملي. جاري في لو 17 12 2020 في 1900 متر في الدوفيل في بيز فيبري في لاكورت دروا. جرا مع 16 عاود، مشاو في البري ديال 24,000 يورو. ال11 راه هونغر ديال 5 سنين، مشى فيها ولي بنا في 0,5 باش مشى نيميرو 11. نيميرو 8 دار 4 في الكانتي. جاري مع الكات قلتها لكم 4 79 كورسة 8 الكانتيات 0 فيكتوار و3 لابلاص. معمرو ما دار لا فيكتوار في الكانتي، دارها 3 ديال لابلاص. 7 الفيكتوارات و17 لابلاص في الجملي. جاري في لو 21 12 2020 في 1600 متر في الشونتينيل في بيز فيبري. مشى مع 16 عاود في البري ديال 44,000 يورو. هونغر في عمره 8 سنين مشى ب5.5 باش مشى دار 4 جرا مع الكات. أنا سبقت الكات وهبطته هو، درت الكات في لاباز. الكات حداو منو أطونسيون، هادي 0 غدا يقدر يتحطيش. جاري في شونتينيل بجوج بيهم هو الويت في 1600 متر جارو في كانتي. نمشيو نيميرو 2. نيميرو 2 راه دار 7 تا هو في الكانتي، دار 7 في الكانتي. 43 كورسة 21 كانتي. 3 الفيكتوارات و7 لابلاص. 8 الفيكتوارات و8 لابلاص في الجملي. جاري في لو 17 12 2020 في 1900 متر في الدوفيل. مشى في بيز فيبري في لين دروا. مشى مع 15 عاود في الكانتي. عودة عندها 6 سنين، في عمرها 6 سنين. مشات في البري ديال 44,000 يورو، مشات دار 9. مشات مع الدروا دار 2 والسبعة دار 3 والدو دار 7 ب 19 والسيس دار 14 ب 32. الدروا مشات ب 7,2 والسبعة مشى ب 12. جريه وحدة. نيميرو 14 دار 6 في لا ديغنيغ كورس ديالتو، دار 6 22 كورسة. 3 الكانتيات 0 فيكتوار واحد لابلاص في الكانتي. 3 الفيكتوارات في الجملي و3 لابلاص. جاري في لو 17 12 2020 في 1900 متر في الدوفيل في بيز فيبري في لين دروا. مشى مع 16 عاود، مشاو في البري ديال 24,000 يورو. 14 راه في عمرو 5 سنين، هونغر ديال 5 سنين. مشى ب 4,9 باش مشى ب 4,9 دار 6 مشى ب 4,9. 11 و 12 دارو 7 دارو ديدي جاو بحال بحال. 11 و 12 جاو مقادن 7 دارو في 1900 متر في البري ديال 24,000 يورو. الو بليز اونتر بارونتيز عندي الضربة وعندي 13 وعندي 16. تقدروا تلعبوا تا الآن. من بعد نعاود لكم الآن. نيميرو 13 دار 5 في الكانتي، داري بوحدو 5 14 كورسة. 3 الكانتيات 0 فيكتوار واحد لابلاص. نيميرو 13 هذا الكانتي. 4 الفيكتوارات و 0 لابلاص في الجملي. داري في لو 28 12 2020 في 2500 متر في الجاري في الدوفيل في بيز فيبري. مشى مع 16 عاود في لاكورت دروا. مشى في البري ديال 40,000 يورو. عودة عندها 6 سنين، في عمرها 6 سنين. 13 عودة عندها 6 سنين. مشات ب 48 باش مشات ب 48.
اتونسيون منها. نيميرو 16 دار 5 في لا ديغنيغ كورس ديالتو، 44 كورسة. ملقيتلوش لي كانتي سمحولي الكانتي ديالي ملقيتهمش الأول الآخر. جا لو 27/12/2020 2500 متر في بيس فيبري مشى ما حضاش العاود في البري ديال 18 يورو. نيميرو 16 عمر ديال 7 سنين. هاد 5 ما ضرب 18. عاود مزيان. نيميرو 6 تا هو عاود مزيان، شكيت فيهم وهم بجوج عندي فيهم الشك. تريسي نيميرو 1 هاد الكورسة الأخرى ديالتو جرا في التنقاز، جرا في الهي هانديكاب، جرا في التنقاز هو كيدير البلا، دار اريطي 12 كورسة. أول مرة يشرك في الكانتي نيميرو 1، أول مرة يشرك في الكانتي. جاري في لو 12/12/2020 جاري في 3320 متر في الهي هانديكاب في الدوفيل، مشى مع 15 عاود في البري ديال 10650 يورو. فاش مشى سون لاكوط مشى مع 8 العودان. ما عنديش الآن عجبكم الآلاب. هادشي اللي كاين لي زامي. بون شونس توت لي زامي لي جداد ابونيو. الاخوان البارح راه ما درت لكمش الفيديو بالصوت، سمحوا لي راه عيان شويه ديال لاكورس مريضه، وانا تنتعاون معاكم. اللي طلع نتوما تتشوفوا ما نضركوا عليكم حتى حاجه. الخير ما دايرش لي كورس بزاف، عطاو شي منهم ما دايرش بريات بزاف. اللي داير بريات بزاف ما عندكمش، انا نشرح لكم نخلي اللي داير بريات بزاف. اللي داير بري بزاف بريات عندك نيميرو 2 44 يورو، نيميرو 3 44، نيميرو 4 44، نيميرو 6 44، نيميرو 7 44,000 يورو، 8 تا هو 44. هادو كلهم ديال بريات كبار، و 13 ديال 40. بون شونس توت لي زامي، مع السلامة.